يعد التيس الذي اشتراه العم عبد الله جمعة مفاجأة العيد الأضحى وحديث العام والخاص بإمارة راس الخيمة. كيف لا وهو الذي خالف المثل المعروف قلنا تيس قالوا احلبوه، وأكد إمكانية حدوثه على الواقع، لأنه بالفعل تيس يضر الحليب كالماعز تماما. جبت من السوق حطيته هنا في المزرعة عندي، تم 3 أيام. بعد 3 أيام شفت شيء غريب فيه. يوم طلعته وجيت أحلب منه شفت حليب فيه وحلبت بيدي وطعمت الحليب طلع حليب صحيح. وبعدين ناس سمعوا عنه وجو والله بيشترون عني، وأنا رفضت أبيع. تم فترة عندي أنا من قبل العيد للحين، والحين جو وزارة الزراعة خذوا منه عينة حليب ودوا حلوها بالشارجة وخذوا منه الدم، قالوا حليب صالح للشرب. والناس الحين أي واحد يبي حليب ولا شيء أنا أعطيه عادي، يعني بدون أي مقابل بدون أي شيء. في فترة وجيزة تشكلت بين التيس وأفراد العائلة علاقة حب خاصة حالت دون بيعه بالرغم من العروض المغرية التي تهافتت على العم عبد الله، الذي فضل الاحتفاظ بهذا التيس الذي بلغ سعره 75,000 درهم. في جماعة جو دفعوا فيه 10,000 وأنا رفضت أن أبيعه، والحاليا الحين وصل عندي 75,000 بس أنا مخلنه. أساسا أنه شيء نادر مو موجود، يعني أي متقن الناس تتفرج عليه صدق أو كذب ويشوفونه، وأنا يعني يوميا أنا أروح الصبح أحلب منه وأشرب منه، والحمد لله رب العالمين. أنا يعني صار صحتي أحسن وأحسن الحمد لله من سبب الحليب هذا اللي شربته. الحمد لله صحتي صارت زينة، وحتى واحد صديق عندي نفس الشيء. أنا شربت من حليب التيس وكان معي وجع ظهر من 7-8 سنوات، عرفت علي؟ وشفيت والحمد لله والشافي رب العالمين. ما في أي مضاعفات أو أي خطورة أو أي شيء بالنسبة كان كويس، يعني حليبه كويس جدا. انتشر خبر التيس الحلوب وزاد فضول سكان المنطقة للتأكد من صحته ورؤية ما لم تراه أعينهم من قبل، بل ورؤية ما لم يتوقعون حدوثه تماما. صراحة حالة غريبة، يعني أول مرة يعني أشوف كذي، يعني إن التيس ينحلب، وما صدقت يعني يدفع في عيني إلا شفته الحين مصدق أنا. حالة غريبة الصراحة، ما صدقت إلا لما جيت شفت في عيني وشربت الحليب، وشيء غريب. والله صراحة موضوع غريب، يعني إنه لو ما جربت وما شفت قدامي يعني وشربت الحليب ما كنت صدقت، لكن المثل تغير كله. الأمثال الأولين يتكلمون فيها يقولوا هاي تيس، قال لا أحلبه، الحين طلع صحيح.